أنا متوقع بنوب، وهذا الشيء مو بس ما بيناسبنا، لازم تعرفوا إنه هذا القرار رح يأثر على كل مواطن عايش هون. كنت متأكدة إنه هالشاب رح يكون مؤسساتي رائع. بصحتكم. صحتكم. إرما مو نعم. تعي معي. امشي بلا شو صوت. بدك مني؟ ارمي يلا، شو مستني؟ ارمي يلا يلا. بالإضافة لحرق البيوت وتعذيب وتشويه وقتل طبعاً. كل تليفون وكل كابين تليفون عمومي موجود بعاصمة الأنتيوكيا. لا طلع مو هو. غريمنا عم يحكي من تليفون عمومي 4252. صرفوا على السريع، يلا تحركوا. شو بدك تشرح؟ خلص بالك، نحن استرخي وقوس. رح نتأخر شباب، تصرفوا. دخيلكم فكوني. لا لا بترجاكم، لا.